الاعلان ده اكتر اعلان مجهول في رمضان. كل يوم شيرين رضا تقول ايه اتقل ويقفل الاعلان على كده. اعلان اثار فضول كل من بيتابع التلفزيون في رمضان 2023. بس انتوا عارفين ان حاجه زي كده ما تفوتش على عبد لله. الموضوع اثار فضولي زيكم بالظبط، علشان كده حاولت جاهدا ان انا اعرف هي شيرين رضا قصدها على ايه، وده اعلان ايه، وايه المقصود باتقل. رجعت البيانات الموجودة على الإعلان نفسه وقت عرض، ولقيت الرقم الضريبي اللي بيبقى موجود في كل الإعلانات اللي بتتعرض في التلفزيون. الرقم الضريبي ده لو بحثت عنه على موقع مصلحة الضرائب المصرية هتلاقيه متسجل باسم احمد محمد خليل بدوي، وبالتالي لو بحثت عن اسم احمد محمد خليل بدوي هتعرف ان ده رئيس مجلس اداره شركه الفتح للصناعات الغذائيه. وبمعلومات اكتر عن شركه الفتح للصناعات الغذائيه هتوصل ان الشركه دي هي المالكه للعلامه التجاريه بتاعت شاي العروسه. فبالتالي كان اول استنتاج استنتجته من اعلان شيرين رضا هو اعلان لشاي العروسه. بس الموضوع ما خلصش على كده، حبيت اتاكد اكتر فتابعت الموضوع، لقيت ان كلمه اتقل منطقيه تكون في اعلان شاي، ولقيت كمان ان الحلقه اللي لابساها شيرين رضا في الاعلان شبه حلقه العروسه اللي على العبوه بالظبط. ده غير بقى شويه تفاصيل كده لو شفتها في الاعلان هتلاقي ان الالوان اللي بتلبسها شيرين رضا كل يوم يا اما احمر يا اما اخضر يا اما اصفر، اللي باينه قوي انها ليها علاقه بالالوان بتاعه العبوه زي ما واضح قدامكم كده في الصوره. والاعلان ده معمول بطريقه في اللي هي بتشوق علشان واحد زيك وزيي وزي اللي بتشوف الفيديو دلوقتي ودخل عليه عشان يفهم يسال ايه اللي بيحصل، ويا ترى الاعلان ده تبع مين، ويا ترى هيعملوا عليه بحث ازاي. وممكن حد ينزل منشور على الفيسبوك يسال واحد تاني يجاوب فالمنشور ينتشر ويبقى الاعلان عمل اكبر تشويق على السوشيال ميديا. ودي حاجه في علم الماركتنج بتعتمد على الفضول من العميل قبل ما تعمل له الدعايه الصريحه للمنتج بتاعك. فكره ذكيه، بس احب اقول للفنانه شيرين رضا كفايه تقل يا فنانه، عشان التقل صنعه مش كده. سلام. مع السلامه. باي باي.